بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. الأمر العاشر: الصحيح والأعم. وهذا البحث له شقان. الشق الأول فيما يتعلق بألفاظ العبادات كالصلاة والصوم والحج والزكاة، فهل هي هذه الألفاظ موضوعة لخصوص العبادة الصحيحة بحيث يكون استعمالها في العبادة الفاسدة استعمالا مجازيا؟ يعني كلمة الصلاة علما موضوعة إلى الصلاة الصحيحة، أما الصلاة الباطلة فتسمى صلاة مجازا أو لا؟ لفظ العبادة موضوع للأعم من الصحيح والفاسد، فالاستعمال في الصحيح والاستعمال في الفاسد كلاهما استعمال حقيقي. الشق الثاني ما يتعلق بألفاظ المعاملات بالمعنى الأعم. ومرادنا من المعاملات بالمعنى الأعم ما يشمل العقود والإيقاعات، يعني ما يشمل حتى الطلاق وغير الطلاق. البيع من العقود والطلاق من الإيقاعات، كلها تسمى معاملات بالمعنى الأعم. فهل ألفاظ المعاملات بالمعنى الأعم موضوعة للصحيح أم موضوعة للأعم من الصحيح والفاسد؟ والشيخ الآخون قدس سره يقدم البحث عن الشق الأول وهو البحث عن ألفاظ العبادات، تبعا لما فعله المشهور، ولأن البحث عن الشق الثاني ألفاظ المعاملات ليس فيه زيادة بيان أو ليس فيه ثمرة كبيرة. المهم هو شنو؟ البحث الأول. ولذلك بحثنا الآن: هل ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح منها فقط أم موضوعة من قبل الشارع للأعم من الصحيح والفاسد؟ الجواب: توجد لدينا ثلاثة أقوال في المسألة، أهمها القول الأول والثاني. القول الأول هو إن ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح منها، أما استعمالها في الفاسد والباطل فهو استعمال مجازي. القول الثاني إن ألفاظ العبادات موضوعة من قبل الشارع للأعم من الصحيح والفاسد، ما يشمل الصحيح والفاسد، فاستعمالها في الأعم يكون هو الاستعمال الحقيقي. هذا القول الثاني. القول الثالث القول بالتفصيل بين الأجزاء والشرائط. فالأجزاء
موضوعة للصحيح كالركوع والسجود مثلا وغير ذلك. أما الشرائط فهي موضوعة للأعم من الصحيح والفاسد. هذا القول الثالث بالتفصيل. المهم هو القول الأول الذي يقول بالوضع للصحيح، والقول الثاني الذي يقول بالوضع للأعم. طبعا من يقول بالصحيح وهو القول الأول يعبر عنه بالصحيح. الصحيح يعني من يقول بأن الألفاظ موضوعة لخصوص الصحيح. أما من يقول بالقول الثاني فيعبر عنه بالأعم، يعني من يقول بأن الألفاظ موضوعة للأعم من الصحيح والفاسد. هذه ثلاثة أقوال. الآخر قدس سره يقول قبل بيان هذه الأقوال وأدلتها وما هو مختارنا منها نتعرض إلى جملة من الأمور على نحو المقدمة. نذكر 5 مقدمات قبل الدخول في بيان الأدلة والرأي. المقدمة الأولى أو الأمر الأول: ما هي علاقة بحثنا هذا بالبحث السابق وهو البحث عن الحقيقة الشرعية؟ هل يوجد بينهما رابط أو لا يوجد بينهما رابط؟ هل الأقوال في الحقيقة الشرعية تؤثر على الدخول في بحثنا هذا أو لا علاقة لها؟ الجواب: في بحث الحقيقة الشرعية في ثبوتها وعدمها توجد لدينا 3 أقوال. القول الأول للقائلين بثبوت الحقيقة الشرعية في زمنه صلى الله عليه وآله. القول الثاني النافون للحقيقة الشرعية، وإنما يقولون كانت هذه الألفاظ تستعمل في معانيها الشرعية مجازا، تستعمل في المعاني الشرعية مجازا في زمنه صلى الله عليه وآله، وإنما حصل الوضع من المسلمين بعد ذلك، وهو ما يعبر عنه بالحقيقة المتشرعية. القول الثالث يقول لا، أصلا لا توجد عندنا لا حقيقة شرعية ولا حقيقة متشرعية، وإنما هذه الألفاظ موضوعة لمعانيها منذ السابق، منذ الشرائع السابقة، ولذلك لا بد أن تحمل على معانيها اللغوية، ولا توجد لا حقيقة شرعية ولا حقيقة متشرعية، بل هي موجودة في الشرائع السابقة. وهذا القول الثالث ما ذهب إليه أبو بكر الباقلاني محمد ابن الطيب البصري البغدادي المالكي الأشعري الباقلاني. ذهب إلى القول بأن ألفاظ العبادات ليست مخترعة من قبل الشريعة وليست مستحدثة، وإنما هي كانت موجودة سابقا، ولذلك كل ما ورد في الشارع نحمله على المعنى اللغوي. إذن عندنا 3 آراء في الحقيقة الشرعية، والسؤال هنا بناء
على أي رأي من هذه الآراء يتجه البحث عن الصحيح والأعم. البحث عن الصحيح والأعم يتناسب مع أي رأي من هذه الآراء. الجواب: أما المثبتون للحقيقة الشرعية فهم يقولون بأن الشارع هو الذي تصدى ووضع هذه الألفاظ لمعانيها الشرعية، فسواء كان وضعا تعينيا أم كان بالوضع التعيين الاستعمالي، المهم من الذي وضعها؟ الشارع، وضعها لمعانيها الشرعية. فإذا كان الشارع قد وضعها لمعانيها حينئذ يتجه السؤال والبحث: هل الشارع وضعها لخصوص الصحيح أم وضعها للأعم من الصحيح والفاسد؟ فالبحث عن الصحيح والأعم متجه وصحيح على القول بالحقيقة الشرعية، لأن من يقول بالحقيقة الشرعية يرى أن الشارع وضع الألفاظ لمعانيها، فمن حقنا أن نسأل: وضعها لأي معنى؟ للمعنى الصحيح فقط أو وضعها للمعنى الأعم؟ أما المنكرون للحقيقة الشرعية فدخولهم في هذا البحث مشكل يصعب تصويره، وذلك لأنهم ينكرون أن الشارع قد وضع هذه الألفاظ لمعانيها الشرعية. هم يقولون حصل الوضع أو لم يحصل الوضع؟ لم يحصل الوضع، فلا معنى لسؤالنا وضع للصحيح أو وضع للأعم. والوضع للصحيح والوضع للأعم فرع حصول الوضع من قبل الشارع، فإذا قلنا الشارع أصلا لم يضعها لمعانيها فالبحث عن الصحيح والأعم يكون مشكلة أو ليس مشكلة؟ مشكلة. ولذلك قال صاحب الفصول: من ينكر الحقيقة الشرعية لا يمكن أن يبحث عن الصحيح والأعم، ولكن بعض النافين للحقيقة الشرعية كالشيخ الأنصاري قدس سره قال: كلا، الأمر ليس كذلك. حتى لو قلنا بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية فمع ذلك البحث عن الصحيح والأعم يكون متجها. يمكن أن نصور المسألة، يمكن أن نصور البحث عن الصحيح والأعم حتى على القول بنفي الحقيقة الشرعية. حتى لو قلنا أصلا ماكو حقيقة شرعية ولا يوجد وضع شرعي، حتى مع ذلك يمكن أن نبحث عن الصحيح والأعم. من قال ذلك؟ الشيخ الأنصاري في تقريراته بحثه المسمى مطارح الأنظار. إذن الفكرة اللي طرحناها أنه على القول بالحقيقة الشرعية البحث عن الصحيح والأعم يكون متجها ومعقولا. أما على القول بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية
وأن الشارع لم يضع الألفاظ لمعانيها، فالدخول في بحث الصحيح والأعم مشكل، ولذلك ادعى صاحب الفصول أنه لا معنى له. نعم الشيخ الأنصاري قدس سره قال مع أننا لا نؤمن بالحقيقة الشرعية، مع ذلك يمكن أن نطور البحث عن الصحيح والأعم. توضيح ذلك توضيح كلام الشيخ الأنصاري. يقول: بناء على نفي الحقيقة الشرعية، فالشارع المقدس استعمل ألفاظ العبادات في المعاني الشرعية استعمالا حقيقيا أم استعمالا مجازيا؟ سيكون استعمالا مجازيا لأننا ننكر الوضع الشرعي والحقيقة الشرعية، سيكون استعمالا مجازيا. ولكن المجاز أو المعنى المجازي على نوعين: المعنى المجازي الأصلي الأولي، والثاني المعنى المجازي الفرعي أو الثانوي. يعني عندنا معنى مجازي أصلي أولي، وعندنا معنى مجازي شنو؟ ثاني. فنقول الشارع استعمل لفظ الصلاة في هذه العبادة مجازا، ولكن ما هي العلاقة بين المعنى اللغوي والمعنى المجازي الذي استعمل فيه اللفظ؟ لأن المعنى المجازي شراكة، علاقة وشبه بينه وبين المعنى الحقيقي وهو المعنى اللغوي، فنحن نحتاج إلى علاقة بين المعنى المجازي وبين المعنى اللغوي. فهذه العلاقة الحاصلة بين المعنى المجازي والمعنى اللغوي هل هي بين المعنى اللغوي والصحيح من الصلاة؟ لأن نقول الصلاة الصحيحة هي المعنى المجازي الذي له علاقة بالمعنى اللغوي، أو لا؟ نقول العلاقة موجودة بين المعنى اللغوي والمعنى المجازي الذي هو مو صحيح وإنما هو الأعم. عندنا احتمالان. الاحتمال الأول أن نقول العلاقة إنما هي بين المعنى الحقيقي اللغوي وبين المعنى الصحيح من العبادة، فتكون العبادة الصحيحة هي المعنى المجازي الذي له علاقة مباشرة بالمعنى اللغوي الحقيقي، ولذلك يكون هو المجاز الأصلي، المجاز الأول. فعندنا معنى حقيقي، اجينا للمعنى المجاز الأول الأصلي اللي هو شنو صار على الاحتمال الأول؟ هو العبادة الصحيحة. وإن كان نضيف هاي العبارة، وإن كان الشارع قد يستعمل هذا اللفظ في الأعم
استعمالا مجازيا، ولكنه سيكون مجازا فرعيا ثانويا. فالمجاز الأصلي ما هو؟ المجاز الأصلي هو العبارة الصحيحة، والمجاز الفرعي والثانوي هو الأعم من الصحيحة والفاسدة، وتكون بينهما طولية، أي توجد علاقة بين المعنى الأصلي المجاز الأصلي الأولي ويا من هاي علاقته بالمعنى الحقيقي اللغوي. أما المعنى المجاز الثانوي الفرعي فعلاقته ليست مباشرة بالمعنى اللغوي الحقيقي، وإنما علاقته من أين جاءت؟ من المجاز الأولي، تفرع على المجاز الأولي فصارت طولية، معنى حقيقي ومجاز أول أصلي ومجاز فرعي. المعنى الحقيقي منتهين منه، زين يجينا المجاز الأصلي ما هو؟ هو العبادة الصحيحة، وببركة هذا المجاز الأصلي يوجد عندنا مجاز فرعي وهو الأعم من الصحيح والفاسد. فاستعمال الصلاة في الصلاة الفاسدة هذا مجازي لو حقيقي؟ مجازي. أصلي لو فرعي؟ فرعي. لماذا فرعي؟ لأننا لاحظنا العلاقة بين الصلاة الفاسدة والصلاة الصحيحة اللي هي المعنى المجازي الأصلي، رأينا بينهما شبه فأطلقنا لفظ الصلاة على الفاسدة ببركة إطلاق الصلاة على الصلاة الصحيحة، وهذا مجاز فرعي علاقته ليست مباشرة بالمعنى الحقيقي. وهذا ما يقوله الصحيح. فالذي يقول بالصحيح يدعي أن الاستعمال يكون بهذه الطريقة، يعني العلاقة الأصلية والمجاز الأصلي هو بين المعنى الحقيقي والصحيح. أما استعماله في الفاسد فهو مجاز لشبه الصلاة الفاسدة بالصلاة الصحيحة، يعني لشبه المعنى المجاز الثاني بالمعنى المجاز الأول، وليس لشبه المعنى المجاز الثاني بالمعنى الأصلي. هذا ما يدعيه الصحيح. أما الاحتمال الثاني وهو ما يدعيه القائل بالأعم، فيقول الشارع يستعمل لفظ الصلاة في معناها الشرعي مجازا، ولكن المجاز الأصلي الذي حصلت بينه وبين المعنى الحقيقي علاقة هو المعنى الأعم من الصحيح والفاسد. فصارت علاقة بين المعنى الحقيقي والمجاز الأصلي الذي هو الأعم من الصحيح والفاسد. فالمجاز الأصلي هو الأعم من الصحيح والفاسد، ولكن قد يستعمل اللفظ في خصوص الصحيح مجازا، ولكنه يعتبر مجازا فرعيا ثانويا وليس هو المجاز الأصلي. في تصوير مسألة الصحيح والأعم على القول بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية، لا تنسى هذا محل كلامنا الآن، أنه لو قلنا بعدم الحقيقة الشرعية يمكن أن نصور الصحيح والأعم أو لا يمكن؟
قال الشيخ الأنصاري نعم يمكن. يا شيخنا شو نصور أن المطلب؟ يقول أنا أصور لكم أن استعمال الألفاظ مجازي، لكن أكو فرق بين المجاز الأصلي والمجاز الفرعي. فالقائل في الصحيح يعتبر أن المجاز الأصلي هو الصحيح، واستعمال الكلام في الفاسد أو الأعم هذا مجاز ثانوي فرعي. أما القائلون بالأعم فيقولون المجاز الأصلي هو الأعم، أما الاستعمال في الصحيح فهو مجاز فرعي ثانوي. فصورنا مسألة القول بالصحيح أو القول بالأعم مع أننا لا نؤمن بالحقيقة الشرعية. سؤال: ما هي الثمرة في أن نقول إن هذه المعاني المجازية طولية كما فعل الشيخ الأنصاري؟ قال عندنا مجاز أصلي ومجاز فرعي. أو لا نقول إن بينهما عرضية وليس طولية، بل كلا المجازين في رتبة واحدة. ما هي الثمرة؟ ما هي الثمرة؟ توجد ثمرة أو لا توجد؟ نعم توجد ثمرة، وذلك لأن المتكلم وهو الشارع المقدس لو جاء بكلمة الصلاة وجاء بقرينة على أنه لم يرد المعنى الحقيقي وإنما أراد المعنى المجازي، لأن كلامنا بناء على إنكار الحقيقة الشرعية، أراد المعنى المجازي، حينئذ تظهر الثمرة. هو جاء بقرينة على أنه أراد المعنى المجازي، يعني حينئذ نسأل إن كان كلا المعنيين في عرض واحد، يعني الصحيح معنى مجازي والأعام معنى مجازي وكلاهما في عرض واحد، فماذا سيكون الكلام؟ سيكون الكلام مجملا، إذ لا ندري هل أراد المعنى هذا المعنى المجازي أو أراد ذاك المعنى المجازي في عرض واحد، فيكون الكلام مجملا. أما لو قلنا في الطولية قلنا المعنى الصحيح هو المجاز الأصلي والأعم هو المجاز الفرعي، أو عكسنا المسألة قلنا المعنى الأعم هو المجاز الأصلي والصحيح هو المجاز الفرعي، ففي هذه الحالة إذا جاء الشارع بكلام وذكر قرينة على أنه يريد المجاز ولكنه لم يأتي بقرينة أخرى ليبين أنه يريد المجاز الأول أو المجاز الثاني، فنحمل كلامه على أي معنى؟ إذا كانت طولية فنحمل كلام الشارع على المجاز الأصلي ولا نحمله على المجاز الفرعي. إذا أكو ثمرة لو ما أكو ثمرة؟ أكو ثمرة. إذا ادعينا الطولية أنه يوجد عندنا معنيان مجازيان، الأول أصلي والثاني فرعي، فإذا الشارع لم يذكر قرينة على تعيين مراده وأنه يريد المعنى المجاز الأول أو يريد المعنى المجاز الثاني، فماذا نفعل؟ إن كانت بينهما طولية فنحمل كلام الشارع على المعنى المجاز الأصلي ونترك المجاز الفرعي. هذا إذا قلنا بمن؟ بالطولية. أما لو كان في عرض واحد
فلا يكون كلام مجملا. إذا أكو ثمرة في هذه النقطة في ادعاء الطولية وعدم ادعاء الطولية. هذا كله في مرحلة الثبوت وتطوير المسألة. هذا التطوير ذكره الشيخ الأنصاري قدس السره. أما في مرحلة الواقع يمكن أن نقبل ذلك أو لا يمكن. خلينا نقرأ هذا المقدار ثم نأتي إلى بقية الكلام. العاشر أنه وقع الخلاف في أن ألفاظ العبادات. إذا كلامنا الآن عن الشق الأول عن العبادات، وسيأتينا لاحقا الكلام عن المعاملات بالمعنى الأعم. الآن نتكلم عن العبادات. في أن ألفاظ العبادات كالصلاة والصوم والحج والزكاة هل هي أثام لخصوص الصحيحة، يعني موضوعة لخصوص الصحيح، الصلاة الصحيحة والصوم الصحيح، أو للأعم منها، أعم من الصحيح، يعني ما يشمل الفاسد، ما يشمل الصحيح والفاسد. وقبل الخوض في ذكر أدلة القولين تذكر أمور نعتبرها كمقدمات، خمس مقدمات يقدمها الآخوند الخراساني. الأولى منها أن الخلاف في الصحيح والأعم يتأتى على أي قول في الحقيقة الشرعية. يقول أنه لا شبهة في تأتي الخلاف. في من الخلاف في الصحيح والأعم لا شبهة في تأتي الخلاف وكونه معقولا على القول بثبوت الحقيقة الشرعية. إذا قلنا في البحث السابق بثبوت الحقيقة الشرعية فالبحث عن الصحيح والأعم يكون معقولا. لماذا؟ لأنه لو قلنا بالحقيقة الشرعية يعني الشارع وضع الألفاظ للمعاني الشرعية، فنسأل وضعها للصحيح أو للأعم. بحث جيد ولطيف. لاحظ وفي جريان الخلاف في الصحيح والأعم على القول بالعدم، عدم ثبوت الحقيقة الشرعية. في جريان الخلاف في الصحيح والأعم على القول بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية فيه ماذا؟ إشكال. شنو منشأ الإشكال؟ منشأ الإشكال من ينفي الحقيقة الشرعية يقول حصل الوضع من قبل الشارع أو لم يحصل؟ لم يحصل، فلا معنى أن نسأل وضعها للصحيح أو وضعها للأعم، سالب الانتفاء. ولذلك صاحب الفصول قال لا معنى لبحث الصحيح والأعم بناء على إنكار الحقيقة الشرعية. ولكن الشيخ الأنصاري قدس سره في مطارح الأنظار حاول أن يصور الخلاف في الصحيح والأعم حتى بناء على نفي الحقيقة الشرعية. لذلك يقول الآخر وغاية ما يمكن أن يقال، والقائل هو الشيخ الأنصاري في تقريرات بحثه المسمى مطارح الأنظار. وغاية ما يمكن أن يقال في تصويره، تصوير من؟ تصوير الخلاف والنزاع في الصحيح والأعم بناء على القول بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية. لذلك هذه العبارة وغاية ما يمكن أن يقال في تصويره تتعلق بمن؟ تتعلق العبارة وفي جريانه على القول بالعدم إشكال، أمر صعب مستصعب، ولكن يمكن أن يقال في تصويره. العبارة تابعة إلى تلك العبارة، مو تابعة لأصل المسألة، لا، تابعة إلى نفي الحقيقة الشرعية. إن النزاع، هذا كلام الشيخ الأنصاري، إن النزاع وقع، النزاع في أي شيء في الصحيح والأعم وقع على هذا
يعني شنو على هذا؟ يعني بناء على عدم ثبوت الحقيقة الشرعية. النزاع أين وقع؟ على القول بعدم ثبوت الحقيقة الشرعية. إن النزاع وقع في أن الأصل في هذه الألفاظ كالصلاة والصوم المستعملة مجازا في كلام الشارع. ليش قال مستعملة مجازا؟ لأننا أنكرنا الحقيقة الشرعية. زين إذا كانت مجازية فما هو الأصل وما هو الفرع فيها؟ في أن الأصل في هذه الألفاظ المستعملة مجازا في كلام الشرع، الأصل هو استعمالها في خصوص الصحيحة، ويكون الاستعمال في الأعم شنو؟ فرعيا. أو لا، الأصل هو استعمالها في الأعم ويكون استعمالها في الصحيحة فرعيا. واضح العبارة إن شاء الله. أن النزاع وقع في أن الأصل في هذه الألفاظ المستعملة مجازا في كلام الشارع هو استعمالها في خصوص الصحيحة، أو أن الأصل استعمالها في الأعم. طبعا يا هو الأصل فالثاني يكون فرع. بمعنى شنو مقصودنا من الأصل والفرع؟ شنو مقصودنا بالأصل والفرع؟ الأصل الذي تربطه العلاقة بالمعنى الحقيقي، أما الفرع فتربطه علاقة بالمعنى المجازي الأول وبالواسطة بالمعنى الحقيقي مو مباشرة. لذلك يقول بمعنى أن أيهما، الضمير لما نرجع الصحيح أو الأعم، أيهما قد اعتبرت العلاقة بينه وبين المعاني اللغوية ابتداء. يا منه إن قلنا الصحيح هو الذي اعتبرت فيه العلاقة مع المعنى اللغوي فيا هو الأصل الصحيح، والأعم يكون فرعا. وإن قلنا لا، الذي اعتبرت علاقته بالمعنى اللغوي هو الأعم، فإذا يا هو راح يصير الأصل الأعم والصحيح راح يكون فرعا. بمعنى أن أيهما قد اعتبرت العلاقة بينه وبين المعاني اللغوية ابتداء فيعتبر أصليا، وقد استعمل في الآخر بتبعه ومناسبته، يعني بتبع الأول اللي هو المجاز الأصلي، فالمجاز الثاني يكون مجاز تبعي. فعندنا كم احتمال هنا في الحقيقة راح يصير؟ احتمال أن نقول اللي اعتبرت علاقته بالمعنى اللغوي هو الصحيح، فيكون الاستعمال في الأعم بتبعه، تبع من؟ تبع الصحيح وهو المعنى المجازي الأصلي وبمناسبته. وإن عكسنا المسألة ماذا نقول؟ أن الذي تربطه علاقة بالمعنى اللغوي هو الأعم، لأن إن استعملناه في الصحيح فهذا بتبع الأعم وبمناسبة الأعم، لذلك يعتبر معنى فرعيا. بمعنى أن أيهما قد اعتبرت العلاقة بينه وبين المعاني اللغوية ابتداء حتى يعتبر هو المجاز الأصلي، وقد استعمل في الآخر بتبعه ومناسبته فيعتبر مجازا فرعيا. قد واحد يقول شنو الثمرة؟ ما هي الثمرة؟ سواء قلنا الصحيح هو المعنى الأصلي والأعم هو المعنى الفرعي، أو الأعم هو المعنى الأصلي والصحيح هو المعنى الفرعي، كلاهما معنى مجازي. بعبارة أخرى ما هي الثمرة؟ على القول بكونهما عرضيين أو بين كونهما طوليين. أكو ثمرة ولا ما؟ نعم أكو ثمرة. لذلك يقول كي، هاي بيان الثمرة، كي ينزل كلامه، كلام من؟ كلام الشارع عليه، يا عليه على المجاز الأصلي والفرعي. أول مرة كنا نعرف المعنى الذي له علاقة بالمعنى الأصلي فنعتبره هو المجاز الأصلي،
حتى إذا شككنا أن المتكلم ماذا أراد من المجازين نحمله على المعنى المجازي الأصلي. يقول كي ينزل كلام الشارع عليه، يعني على المجاز الأصلي. طبعا متى ينزل عليه؟ مع القرينة. يا قرينة، القرينة التي صرفت كلام المتكلم من المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي. فالقرينة شنو كان دورها؟ صرفت المتكلم من المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي، لكن يا مجازي بعد ما ندري ونتردد فنحمله على المعنى الأصلي مع القرينة الصارفة عن المعاني اللغوية، يعني التي صرفت مراد المتكلم من المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي. ولكن لا توجد قرينة أخرى تعين أي المجازين أراد، المجاز الأول والمجاز الثاني، فنضطر نحمل على المجاز الأصلي. لذلك يقول مع القرينة الصارفة عن المعاني اللغوية وعدم قرينة أخرى معينة للآخر. المعينة للآخر يعني معينة للمعنى المجازي، وإلا لو وجدت قرينة معينة للمعنى المجازي فنتبع القرينة، سواء عينت المعنى الأصلي أو عينت المعنى الفرعي. بعبارة أخرى، عندنا نوعان من القرائن: قرينة صارفة وقرينة معينة. ما هو الفرق بين القرينة الصارفة والقرينة المعينة؟ الجواب: القرينة الصارفة هي القرينة الدالة على أن المتكلم لم يرد المعنى الحقيقي وإنما أراد المعنى المجازي، فصرفت مراد المتكلم من المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي. هذا نسميه قرينة صارفة. أما القرينة المعينة فهي القرينة التي تعين لنا مراد المتكلم إذا تردد بين معنيين مجازيين أو أكثر. يعني بعد أن استفدنا من القرينة الأولى واستنتجنا أن المتكلم ماذا أراد المعنى المجازي، جئنا إلى المعنى المجازي وجدنا كم معنى؟ وجدنا معنيين أو ثلاثة. فإذا جاءتنا قرينة وقالت هو يريد هذا المعنى المجازي دون ذاك المعنى المجازي، هذه القرينة شو نسميها؟ هذه قرينة معينة. فإذا كانت عندنا قرينة معينة فأكو ثمرة في هذا التصوير لو لا توجد ثمرة؟ لا توجد ثمرة، نتبع القرينة وتنتهي القضية. أما لو لم يكن لدينا قرينة معينة وإنما كان عندنا فقط قرينة صرفت من المعنى الحقيقي إلى المجازي، لكن لا توجد قرينة معينة أي المجازين هو المراد، فهنا ماذا نفعل؟ نحتاج إلى قرينة ولا نحتاج؟ لا نحتاج إلى قرينة، نحمل الكلام رأسا على المعنى المجازي الأصلي ونترك المعنى المجازي الفرعي. متى نذهب إلى المعنى المجازي الفرعي؟ إذا وجدت قرينة معينة. أما إذا لم توجد قرينة معينة فنتبع الأصل وتنتهي القضية. لذلك يقول مع القرينة الصارفة عن المعاني اللغوية وعدم قرينة أخرى معينة للآخر فنحمل على المعنى الأصلي ونترك المعنى الفرعي. الآخر طبعا المجاز الفرعي، وعدم قرينة أخرى معينة للآخر وهو الفرعي، يعني نحمل الكلام على المعنى المجازي الأصلي متى؟ في حالة عدم وجود قرينة معينة للآخر وهو الفرعي. يعني هذا ثبوتا، هذا تصويرا، لكن هل يمكن القول به وقبوله أو لا يمكن قبوله؟ يقول الآخر كلا، هذا لا يمكن قبوله. وذلك لأنه يتوقف على أمرين معا.
الأمر الأول العلم بأن العلاقة اعتبرت بين المعنى اللغوي وبين هذا المعنى بخصوصه حتى نستطيع أن نعتبره هو المجاز الأصلي. لابد أن نعلم بأن العلاقة بيننا وبين من صارت بين المعنى اللغوي وهذا المعنى بعينه حتى نعتبره هو الأصلي وغير فرعي. لا أن العلاقة بين المعنى اللغوي وبين المعنيين معا في عرض واحد، أو بين المعنى اللغوي والمعنى الآخر، لا بد أن نجزم بأن العلاقة حصلت بين المعنى اللغوي الأصلي وبين هذا المعنى المجازي بعينه حتى نعتبره هو الأصل والثاني هو الفرع. هذا أولا. ثانيا ما قلنا قبل قليل عندنا نوعان من القرائن، قرينة صارفة وقرينة معينة. القرينة الصارفة هي التي ماذا تصرف المراد من المعنى الحقيقي إلى المعنى المجازي. والقرينة المعينة تعين أن أي المجازين هو يريد. طبعا قد تشتركان في كلمة واحدة، يعني قرينة واحدة هي صارفة وهي معينة، كما يقول رأيت أسدا يرمي. كلمة يرمي هم تصرف عن المعنى الحقيقي وهم تعين المعنى المجازي وهو الرجل الشجاع. لكن في بعض الأحيان لا، كما في محل كلام القرينة الصارفة شيء والقرينة المعينة شيء آخر. إذا اتضح ذلك نقول الأمر الثاني الذي نحتاجه هو أن يكون بناء الشارع على أنه أيها المكلف إذا ذكرت لك كلمة الصلاة وجئتك بقرينة صارفة ولم أذكر لك قرينة معينة، فيجب عليك أن تحمل الكلام على ماذا؟ على المجاز الأصلي دون المجاز الفردي. لابد أن نحرز ذلك، لابد أن نحرز أن بناء الشارع يقول أيها المكلف إذا ماكو قرينة معينة فاحمله على المعنى الأصلي دون، مع أن هذا خلاف الظاهر وخلاف القواعد، لأن القواعد اللغوية تقول ماذا نحتاج إلى قرينة معينة، كما نحتاج إلى قرينة صارفة نحتاج إلى قرينة معينة. ففي هذه النقطة لابد أن نفترض أن الشارع اكتفى بالقرينة الصارفة وترك القرينة المعينة، وهو قد خالف بذلك القواعد اللغوية. إذن للقبول بكلام الشيخ الأنصاري نحتاج إلى أمرين. الأمر الأول إثبات أن العلاقة حصلت بين المعنى اللغوي وهذا المعنى بخصوصه دون غيره حتى يكون هو المجاز الأصلي. وثانيا لابد أن نؤمن أن بناء الشارع على أنه إذا لم أذكر لك قرينة معينة تحمل الكلام على المعنى الأصلي، وكلا الأمرين غير مقرن. لا نقدر نثبت العلاقة بين المعنى الأصلي وبين المعنى بخصوصه حتى نعتبره مجاز أصلي. كيف نثبت أن العلاقة بين المعنى اللغوي والصحيح أو أن العلاقة بين المعنى اللغوي والأعم؟ كيف نثبت ذلك بخصوصه؟ هذا لا دليل عليه. وثانيا كيف نثبت أن بناء الشارع على ماذا؟ كلما ذكرت قرينة صارفة ولم أذكر قرينة معينة فاحمله على المجاز الأصلي.
من أين نأتي بذلك؟ قد يكون بناء الشارع ليس كذلك، بل بناء الشارع على المعنى الثاني، أو لا، أصلا هذا الشارع لا يقوله، لأن الشارع يحتاج إلى قرينة معينة ولا يترك القرينة المعينة. إذا كلا الأمرين اللذين يتوقف عليهما القول بما صوره الشيخ الأنصاري، كلا الأمرين مقبول أو غير مقبول؟ غير مقبول. لذلك يقول الأقول ردا على الشيخ الأنصاري: وأنت خبير بأنه لا يكاد يصح هذا. يا هو هذا يعني ما قاله الشيخ الأنصاري قدس سره، إلا بشرطين. الشرط الأول: إذا علم أن العلاقة إنما اعتبرت كذلك. يعني شنو كذلك؟ يعني بين المعنى اللغوي وهذا المعنى بخصوصه، حتى يكون هو المعنى المجازي الأصلي. هذا يمكن نثبته لو ما يمكن؟ هذا لا يمكن إثباته. يعني درنا أن العلاقة مع الأعم أو العلاقة مع الصحيح، هذا لا يمكن إثباته. لأن الأمر الثاني: وأن بناء الشارع في محاوراته، يعني محاورات الشارع، استقر هذا البناء عند عدم نصب قرينة أخرى. يا قرينة الأخرى المعينة، يعني نصب قرينة صارفة ولم ينصب قرينة معينة. استقر عند عدم نصب قرينة أخرى على إرادته، أي على إرادته بمن متعلق، مو نصب قرينة أخرى على إرادته، لا، أي على إرادته، أن بناء الشارع على إرادته. يعني إرادة المعنى الأصلي دون الفرعي، يعني المجاز الأصلي دون، يعني أن الشارع بنى في محاوراته على إرادة المجاز الأصلي عند عدم نصب قرينة معينة. يعني الأفضل تتأخر هاي العبارة، يعني شوف لو راح أطبق العبارة بشكل أوضح: وأن بناء الشارع في محاوراته استقر على إرادة المجاز الأصلي دون الفرعي. متى؟ عند عدم نصب قرينة أخرى معينة غير القرينة الصارفة. وهذا البناء احنا كيف نحصله؟ هندفع بالإحراج. لذلك يقول: بحيث كان هذا، يا هذا البناء الشرعي، هذا البناء الشرعي نعتبر قرينة عليه، يعني على ماذا؟ يعني على إرادة المعنى الأصلي دون الفرعي، من غير حاجة إلى قرينة معينة أخرى تعين لنا المعنى الأصلي. يعني المعنى الأصلي يحتاج قرينة أخرى لو ما يحتاج؟ ما يحتاج. المعنى الفرعي هو الذي يحتاج. بحيث كان البناء الشرعي هذا يعني على إرادة المعنى الأصلي يعتبر قرينة على إرادة المعنى الأصلي. البناء يعتبر قرينة من غير حاجة إلى قرينة معينة أخرى تعين لنا أنه أراد الأصلي دون الفرعي. إذن الشراد أن نعلم بأن العلاقة بين المعنى اللغوي وهذا المعنى بخصوصه. ثانيا: بناء الشارع على ذلك، وكلا الأمرين لا يمكن إثباته. لذلك يقول الشيخ: وأنى لهم بإثبات ذلك، لا الأمر الأول ولا الأمر الثاني. إذا تصوير الشيخ الأنصاري لا يمكن القول به. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. يوم الأحد.